السلام عليكم إخواني التلاميذ. الآن في هذه الحصة غنشوفوا درس المعادلات، وهو مخصص لتلاميذ السنة الثانية إعدادي. وكما العادة تناخدو الدفتر ديالنا وتتكتبوا معايا خطوة بخطوة باش تكون الاستفادة أكثر، وكذلك ما تنساوش الاشتراك في القناة باش توصلوا بكل جديد. إن شاء الله هاد الدرس فيه 3 ديال لي بارتي، فيه 3 بارتي. هاد الحصة إن شاء الله غتكون كتذكير لما رأيتموه في السنة الماضية. إذن شفتوا في السنة الماضية شنو هما المعادلات. المعادلات شنو هما؟ إيتين إيكاليتي اللي فيها انكوني. كيفاش؟ بحال مثلا 2 إكس زائد 4 إيكال 5. سيت اون إيكواسيون. هادي مثلا 2 إكس كتساوي 6. سيت اون إيكواسيون. مثلا هادي 3 إكس زائد 9 كتساوي 0. مثلا هادي إكس زائد 1 على 2 كتساوي 6. دونك سيت اون إيكواسيون. وقلنا شنو هي الإيكواسيون، الديفينيسيون ديالها. الديفينيسيون راه شفتوه العام اللي فات. définition d'une équation, soit A et B de nombres relatifs. De nombres relatifs. وشنو قلنا؟ قلنا toute égalité، هاد l'égalité متساوية. égalité متساوية. toute égalité AX plus B égale 0 ou AX égale P s'appelle est une équation. Est une équation du premier degré. D'inconnu X. Donc X هو المجهول. est une équation du premier degré، يعني من الدرجة الأولى، والمجهول فيها inconnu هو X. هذا هو التعريف اللي شفنا في السنة الماضية ديال équation. دابا السؤال المطروح هو كيفاش نحلو هاد المعادلة. دونك la question qui se pose: comment résoudre l'équation. Comment résoudre l'équation. C'est-à-dire comment trouver l'inconnu X. يعني كيفاش غنلقاو المجهول X. إذن أولا كبيرة اللي غنشوفو إن شاء الله résolution de l'équation AX زائد B égale 0. غنشوفو la technique de résolution de l'équation AX plus B égale 0. يعني الطريقة أو التقنية باش نحلو بها المعادلة AX زائد B égale 0. حنا شو عندنا المعادلة AX زائد B. شو كنديرو؟ la première étape on isole X. يعني كنعزلو X. on isole verbe isoler. on isole X. c'est-à-dire هنا عندنا بلس بي كنديو الطرف الاخر غادي يولي موان بي. اذا شنو غادي غنلقاو ا اكس ايكال موان بي. شنو ندي هنا؟ ا اون ديفيز باغ ا، وحتى هنا خصني نديفيز باغ ا. اللي درتو في هاد الطرف خصني نديرو في هاد الطرف، اللي درتو هنا خصني نديرو هنا. شنو غندير دابا؟ غنسامبليفي باغ ا باغ ا. شنو هنا؟ شنو تبقى ليا؟ بقات ليا اكس.
شحال كتساوي ناقص B على A. Donc moins B sur A est la solution de cette équation. نديرو شي أمثلة. Exemple. ناخدو معادلة عادية. résoudre l'équation x moins 6 égale 7. شنو عندنا هنا؟ عندنا موان 6. شنو عندنا هنا؟ x moins 6. عندنا هنا موان 6 غنجيبوها لهنا لوبوزي ديالها هو بلس 6. إذا اش غنديرو أول إيطاب كيما قلنا غادي إيزولي x، يعني أون إيزول غنعزلو x. عندنا موان 6 في الطرف الآخر كنديرو لوبوزي ديالها. شنو غتبقى لنا؟ غتبقى لنا x إيكال 7 بلس 6. شحال غادي نلقاو؟ x إيكال 13. Donc 13 est la solution de cette équation. نزيدو مثال آخر. مثلا عندنا 3x plus 6 égale 15. بنفس الطريقة غادي نعزلو x on isole x. عندنا بلس 6 نديو الطرف الآخر مومبغ لوطخ مومبغ لوبوزي ديالها بلس 6. شنو لوبوزي ديالها؟ موان 6. شنو غادي نلقاو؟ غنلقاو 3x إيكال 15 موان 6. شحال غادي نلقاو؟ 3x إيكال 15 موان 6 هي 9. شنو عندنا هنا؟ 3x on divise par 3. حتى هنا غنديفيز par 3 ونختازلو سامبليفي par 3. شنو بقات لنا هنا؟ x كتساوي 9 على 3. كنلاحظو كاين شي علاقة ما بين البسط والمقام. شنو عندنا الفوق في النيميراتور؟ 9 هي 3 فوا 3 والتحت 3. إذا نختازو بثلاثة، 3 الفوق والتحت. شنو غتبقى لنا؟ x إيكال 3. Donc 3 est la solution de cette équation. نزيدو مثال آخر. مثلا عندنا équation x facteur. مثلا عندنا x moins 3 facteur x moins 5 égale 1 moins 2 facteur x plus 5. شنو غنديرو؟ x on développe 3 fois x 3 fois moins 5 moins 3 في x هي moins 3x moins في moins plus 3 في 5 15. 1 moins en facteur 2 في x هي 2x moins في plus moins 2 في 5 10. شو غنديرو؟ غنجيبو لي زانكوني المجاهيل في الطرف واللي كوني اللي معروفين في الطرف. إذا عندنا هنا x moins 3x. إذا moins 2x غنجيبوها لهنا لوبوزي ديالها يولي هو بلس 2x. شو بقات لنا هنا؟ 1 ناقص 10. إذا 15 شنو هو لوبوزي ديالها؟ لوبوزي ديالها بلس 15 لوبوزي ديالها هو موان 15. إذا شنو غادي نلقاو؟ موان 15. دابا غنديرو سيمبليفيكاسيون. ربحت درهم وخسرت 3 دراهم. x ناقص 3x هي ناقص 2x زائد 2x. ربحت 1 وخسرت 10 يعني خاسر 9. 1 ناقص 10 ناقص 15. هنا خصنا نلاحظو خسرت 2 وربحت 2 يعني ما خاسر ما رابح يعني إيكال 0. هادو كيتسمى أوبوزي. موان 2 بلس 2 إذا شحال كيساويو 0. إذا 0 موان 2 بلس 2 هي 0. هنا خسرت 9 وخسرت 15 يعني خاسر 24. هنا ما يمكنش امبوسيبل يكون 0 تيساوي
ناقص 24. إذا امبوسيبل. 0 ماشي 24. دونك شنو غنقولو دونك سيت إيكواسيون هذه المعادلة cette équation n'admet pas de solution. لا تقبل حل. نزيدو مثال آخر. ناخدو هاد المعادلة x plus 2 sur 3 égale x moins 5 sur 6. هاد المعادلة فيها بسط ومقام، فيها numérateur et dénominateur. كاين دو ميثود. Première méthode. ندير واحد الرابيل. إلا كانت عندنا A sur B كتساوي C sur D، شو كنا كنديرو؟ جداء الطرفين جداء الوسطين. هذه كتكافئ أن AD هذا في هذا AD شو كيساوي هذا في هذا CB. إذن إلا كانت عندنا A sur B كتساوي C sur D، A في D كتساوي B في C. إذن نطبقوا القاعدة هنا. حنا شنو عندنا x plus 2 sur 3 égale x moins 5 sur 6. إذا شنو غنديرو هذا في هذا يساوي هذا في هذا، يعني 6 فاكتور x plus 2 كتساوي 3 في هذا، 3 في x ناقص 5. نديرو مثال. مثلا عندك x على 3 كتساوي y على 6. إذا غنديرو هاد الجداء كيساوي هاد الجداء، يعني 6x كتساوي 3y. هادشي اللي درنا هنا. دابا اش غنديرو اون ديفلوب. 6 في x زائد 6 في 2 12 تساوي 3 في x 3x، 3 زائد في الناقص ناقص 3 في 5 15. نفس الطريقة اللي كنا كنديرو، غنجيبو لي زانكوني في طرف ولي كوني في طرف. إذا اش غنقولو 6x عندنا هنا 3x، لوبوزي ديالها نجيبو الطرف الآخر غتولي موان 3x. شو بقات لينا هنا؟ موان 15. وعندنا هنا بليس 12، لوبوزي ديالها غيولي موان 12. ها هي. شنو غادي نلقاو؟ 6x ناقص 3x شحال هي؟ هي 3x. ربحت 6 وخسرت 3 هي 3x. هنا خاسر 15 وخاسر 12 يعني ناقص 27، خاسر 27. إذا شو بقات لينا؟ 3x تساوي ناقص 27. غنقسمو هذا على 3. علاش؟ حيت عندي هنا 3x حتى أنا كذلك نقسم على 3. شنو غادي نلقى؟ خرجت ب3 و3. شنو بقات ليا؟ x شحال كتساوي؟ ناقص 27 على 3. شنو كنلاحظ؟ كاين شي علاقة ما بين النيميراتور والدينوميناتور، ما بين 27 و 3. شنو هي العلاقة؟ ناقص ها 3. 27 هي 9 في 3. غادي نختزل 3 في 3 اون سامبليفي. شنو غادي نلقاو؟ x كيساوي ناقص 9. دونك موان 9 est la solution de cette équation. إلا بغينا نديرو الطريقة الثانية، لا دوزيام ميثود. هذه الطريقة الأولى. دابا غنديرو الطريقة الثانية. دوزيام ميثود. حنا شنو عندنا x plus 2 sur 3 égale x moins 5 sur 6. الطريقة الثانية شو خصنا نديرو؟ خصنا نوحدو المقامات. خص يكون عندنا لو ميم دينوميناتور. شنو عندنا هنا؟ 3 وهنا 6. عندنا هنا 3 وهنا 6. كاين شي علاقة. دونك اش غنديرو؟ غنضربو هنا في جوج وحتى الفوق غنضرب في جوج. علاش؟ باش نلقى هنا 6 وحتى هنا غادي نلقى 6. إذا شنو غادي نلقى؟ غنلقى جوج فاكتور x بلس 2
وتلاتة بجوج 6. في الطرف الآخر إكس ناقص 5 على 6. نعاود شنو درت في الطريقة الثانية؟ عندنا هنا 6 وعندنا هنا 3. شنو كنلاحظو؟ كاين شي علاقة. إذا باش نلقى 6 نضرب هنا فين؟ في 2 حتى الفوق نضرب في 2. يعني اللي درتو هنا نديرو هنا. شنو لقينا؟ لقينا جوج فاكتور إكس بلس 2 سور 6 و إكس موان 5 سور 6. شنو كنلاحظو؟ عندنا ميم دينوميناتور. وحنا عارفين إلا كانت أ سور 2 كتساوي بي سور 2 دونك راه حتى أ تتساوي بي. إذا هنا عندنا 6 هنا 6 دونك جوج فاكتور إكس بلس 2 إيكال إكس موان 5. أون ديفلوب. جوج في إكس هي جوج إكس. جوج في جوج 4 إكس ناقص 5. غنجيبو لي زانكون هنا واللي عارفين في الطرف الآخر. إذا إكس نديو لهنا يولي ناقص إكس. إذا جوج إكس نجيبو للطرف الآخر يولي ناقص إكس. 4 نديوها لهيه غتولي ناقص 5 زائد 4 نديوها لهيه غتولي ناقص 4. شنو غادي نلقاو؟ عندنا جوج إكس ناقص إكس شحال هي؟ ربحت جوج وخسرت وحدة يعني رابح وحدة. ناقص 5 خسرت 5 وخسرت 4 يعني خاسر 9. إذا تلقاو نفس السوليسيون. دونك موان 9 est la solution de cette équation. Et la solution de cette équation. دابا إخواني التلاميذ غنعطيكم واحد التطبيق على أساس نصحوه في الفيديو القادم. يلا غنديرو ابليكاسيون ولا بتي اكزيرسيس. نديرو اكزيرسيس. résoudre les équations. résoudre les équations suivantes. résoudre les équations suivantes. حل المعادلات التالية. المعادلة الأولى شنو هي؟ هي x moins 1 sur 8 ناقص x plus 3 sur 6 كتساوي x plus 1 sur 4 moins x moins 3 sur 2. هذه المعادلة الأولى. المعادلة الثانية شنو هي؟ x moins 4 sur 4 كتساوي جوج إكس زائد 3 على 3. هذه المعادلة الثانية. نديرو المعادلة الثالثة شنو هي؟ هي 4 إكس ناقص 3 على 4 ناقص إكس زائد 3 على 2 تساوي 5 إكس ناقص 8 على 5 زائد 1. إذا في هذا التمرين حاولوا تفكروا فيه وحاولوا نتوما تلقاو الحل، لأن المهم ماشي هو الحل نجيبوه صحيح، المهم هو نخدموا العقل ديالنا. على الأساس الحل ديالو إن شاء الله غيكون في الفيديو القادم إن شاء الله. إلى هنا إخواني التلاميذ تنتهي حصة اليوم. لا تنسوا الاشتراك في القناة للتواصل بكل جديد وإبداء اقتراحاتكم وملاحظاتكم، وشكرا. السلام عليكم.